السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في قناة اثاث ثقه، قناة لي toujours راهي واقفة عليكم، راهي toujours معاكم، toujours بجديد. هذه الخطرة اللي demandاو لنا في les commentaires، بارك الله فيكم اللي راهم يكومونتيو، اللي قالوا لنا واش عندكم les argenteries، واش عندكم les modèles. toujours اثاث ثقة راهي هنا متواجدة معاكم في المحلات. راح نوري لكم une collection، حاب يقول مجموعة من les argenteries اللي راهم حاضرين معنا في المحل. نبداو لكم بهذه l'argenterie اللي مخدومة ب le bois hêtre، حاب يقول خشب الزان. هذه l'argenterie حاجة ما شاء الله bien finie. درنا لكم هنايا فيها باب، فيها porte وحده، حاب يقول باب مخدومة هنايا بالزجاج bien fini. عندكم هنا لتحت ثلاث قاعدات زجاجيه، عندكم خلفية مرآة، في الخلفية تاعها عندكم مرآة. ودرنا لكم les côtés تاعها هنا toujours باش المراة كي تحط la collection تاعها تاع les services تخرج لها ما شاء الله، تخرج لها bien fini. ودرنا لكم هنايا قاعدة زجاجيه في ال flammé، حاب يقول في ال noir. مادام خدمناها لكم هذه خدمناها كامل في ال flammé. un design هنايا toujours بالزجاج noir، وعندكم deux portes مخدومة. هذه l'argenterie مخدومة ب le hêtre massif premier choix. السعر تاعها اللي راهو 9 ملايين و800. لاي طالب ولا استفسار اتصلوا بينا، راح نجيبوها لكم لباب المنزل وتخلصها في دارك. toujours من محلات اثاث الثقة. تبعوني راح نزيد نوريكم une autre argenterie. نوريكم بهاد l'argenterie، هاد l'argenterie اللي مخدومة galbé، حاجة اللي كما يقول لك تبهر العين، حاجة اللي يفرح بها المشاهد ولا يفرح بها ال client تاعنا. toujours حنا كما قلنا لكم في محلات اثاث ثقة نوقفوا على الجودة وعلى السعر. حاب يقول السعر تاعها راه في المتناول و même الجودة تاعها le bois hêtre la finition. حب حتى اذا واحد حب حاجة قال انا يا هذه بالبايو، في محلات اثاث ثقة كلش متوفر. اتصل بك ولا زورونا، toujours رانا في ولاية تيبازا في القليعه امام المخبر لتحاليل الدم. هذه l'argenterie اللي toujours كما قلنا لكم عندها خلفية زجاجيه، فيها ثلاث قاعدة زجاجيه هنايا، حاب يقول ثلاثة les étagères تاع زجاج. وعندكم من تحت المراة تقدر تخبي صوالحها، les services ديالها ولا حاب يقول les thermos تاعها تقدر تخبيهم من تحت. هذه اللي مخدومة كما قلت لكم بالخشب الاول، حاب يقول صناعة محليه 100%. la finition ما شاء الله ما شاء الله. زوج بيبان toujours بال miroir، زوج بيبان toujours بال miroir، حاجة اللي يفرح بها ال client تاعنا. السعر تاعها راهي toujours 9 ملايين و800. و bien sûr في محلات اثاث الثقة رانا نساعدوكم، راح نوقفوا معاكم باش نتوما تفرحوا معانا. زيدوا تبعوني نوريكم une autre argenterie. toujours في محلات اثاث الثقة راه عندنا une autre argenterie، هي في ال galbé، مخدومة في ال galbé. درنا لكم هنايا deux couleurs، حاب يقول منا ال côté هذا foncé وال côté هذا clair. حاجة اللي خرجت تحفة تحفة تحفة. هذه l'argenterie اللي فيها deux portes، فيها deux portes لهنايا، فيها ثلاث قاعدات زجاجيه، و toujours l'arrière تاعها بال miroir. حاب يقول la finition تاعها تخرج لك ما شاء الله، كي تحط le service ديالك يخرج لك شباب شباب، حاجة اللي يفرح بها ال client تاعنا، حاجة اللي يفرح بها ال client. عندك deux portes لهنا، وهذه galbé تاع ذيق، هذه galbé مخدومة spécial spécial تاع ذيق. عندي une autre argenterie هنا اللي عالية شوية، عالية ما شاء الله، فيها زوج بيبان وفيها زوج قاعدات هنايا، حاب يقول هنايا زوج طاجيرات. وعندنا هنا les étagères اللي رانا خادمينه لكم بالزجاج، ثلاثة، واحدة زوج ثلاثة، و bien sûr الرابعة تقدري تحطي فيها دوزانك. toujours حاجة اللي تفرح بها المرأة الجزائرية. le bois toujours من محلات أثاث ثقة، le bois hêtre. زيدوا تبعوني راح نوري لكم وحدة من النوع الرفيع، تفضلوا معايا. عندي هنايا une autre argenterie، argenterie هذه اللي شابة شابة ما شاء الله، toujours درنا لكم تحفة. عندكم هنا petit design مخدوم كامل من هنايا، حاجة اللي تباهي العينين. la finition تاعها. صدقوني غير ما شاء الله. style تاعها le pied gazelle، style تاعها le pied gazelle. نخدموا لكم هنايا بال style هنايا، ما نقولش كاع عندك انا style ورقة تاع noir ولا حاجة اللي bien finie. la couleur تاعها ما شاء الله. هذه l'argenterie اللي دارت 9 ملايين، فيها ثلاث قاعدة زجاجيه، والقاعدة اربعة درناها من تحتها قاعدة زجاجيه في ال noir plus un petit tiroir. حاب يقول المغارف، الفراشط، كاع الصوالح المراة تقدر تخبيهم من لهنايا، وزيد عليها على الارض اللي تقدر المراة الجزائريه تقدر تسيق. هذه اللي كما قلت لكم toujours مخدومة بالخشب بالزان في محلات اثاث ثقه. عندكم غير الجوده، عندكم السلعة اللي تفرحكم. عندي un autre argenterie، malheureusement راهو vendu، راهو مبيوع، بصح نوري لكم ال modèle en cas اللي طلباتكم ولا اي حاجة تحب تستفسرها اتصلوا بمحلات اثاث ثقه. هذه l'argenterie اللي دات 10 ملايين و800، حاجة اللي ما شاء الله la finition تاعها شابه. toujours خلفية فيها زجاجيه miroir، ثلاث طاجيرات بالزجاج toujours، وعندك وين تخبي دوزانك من تحتها للمراة الجزائريه. la finition تاعها اللي باهيه باهيه، حاجة اللي تفرح بها toujours كما قلت لكم المراة الجزائرية. نروحوا عند autre argenterie. عندي بقاو لي argenterie deux coins، وعندي un petit argenterie carré، حاجة اللي تفرح بها toujours. تفضل معايا. دوك راح نوريكم un autre هنايا argenterie. toujours كما قلت لكم عندي argenterie deux coins، تحبوا في ال carré ولا تحبوا هكذايا في ال coin، حاجة اللي ما شاء الله. نوريكم دوكا l'argenterie هذه اللي دخلت البارح، سلعه جديدة شابه، حاجة bien finie، toujours خلفية زجاجيه. les argenteries كاع اللي عندنا في محلات اثاث ثقة خلفية زجاجيه، حاجة اللي يفرح بها ال client. فيها اربعة les tiroirs من تحتها بال glissant، toujours rail glissante، وفيها هنا اربع طاجيرات toujours تاع الزجاج، وعندكم ال quatrième هنا وين تقدري تحطي دوزانك. لاي طالب ولا استفسار قلت لكم اتصلوا بينا بالرقم هذا في 46 46، اتصلوا راكم في محلات اثاث ثقه. وماذا بكم abonnez abonnez، وخلي المراة، خلي la famille، خلي الجاره، خلي عمتك وخالتك يشوفوا معنا باللي في محلات اثاث ثقة كل حاجة واجده، كل حاجة كاينه. والسعر تاعها هذه اللي مبروك على مولاها من الحراش، toujours ثاني vendu، دارت 9 ملايين و800 وساعدناه وفرح بها الانسان. نروح ل l'argenterie deux coins. l'argenterie deux coins اللي كانت دير 48 راهي ب 4 مليون، راهي ب 4 مليون، حاجة شابه ما شاء الله. فيها اربع طاجيرات لهنا تاع الزجاج، toujours في ال galbé style تاع le bois، خدمناهم toujours هنايا في ال galbé. عندها خلفية زجاجيه، فيها باب وحده، و bien sûr هادو ماهمش les tiroirs. اللي يشوف هكذا يقول لك فيها deux tiroirs، mais هذه فيها باب style tiroir، كي تكون مسكره هكذا تبان لك tiroir، mais هي فيها باب. هذه اللي هي تسوى 4 ملايين. نوريكم من هنايا ثاني عندكم واحدة في ال carré، اللي عنده كاش كوامه شابه في الصالون هاي اللي تساعدو، مخدومة في ال flammé toujours ما شاء الله، فيها باب وخلفيه زجاجيه، وثلاث هنايا طاجيرات تاع الزجاج او قاعدة زجاجيه. درنا لكم toujours هنا بال flammé noir، حب يقول هنايا زجاج في ال noir، وعندكم هنا باب وين تخبي الدوزان تاعك المرأة الجزائرية. عندي un autre argenterie deux coins، دوك نوريها لكم. رانا ولينا l'argenterie الاخرى. l'argenterie هذه اللي شابه ما شاء الله، فيها deux portes وفيها زوج قاعدات زجاجيه ما شاء الله. شو الخشانه تاع الزجاج، حاجة اللي ما يخافش عليها ال client، حاجة اللي ترفد ما شاء الله. Toujours خلفية زجاجيه، وعندك من تحتها la finition تاعها ما شاء الله، deux portes plus عندك un tiroir. هذه toujours حاضره في محلات اثاث ثقه. السعر تاعها اللي كان 9 ملايين و800 راهي remise، حاب يقول بالمساعده 8 ملايين و500. في الاخير خوتي خواتاتي toujours راح نوري لكم زوج les deux هذو اللي راهم حاضرين معنا جدد في محلات اثاث ثقه. حنا واش راح نقول لكم؟ عندنا هذوما argenterie deux coins، حاجة ما شاء الله، فيها باب toujours، خلفية زجاجيه، وعندكم un petit porte من تحت مع طاجيره تخبي فيها صوالحك المراة الجزائريه. bien fini، bien fini. والسعر تاعها راهو ب 4 ملايين و200، و bien sûr نساعدوكم. واللي يحب وحده في ال galbé simple، في ال galbé toujours راهي عندنا وحده هنايا، toujours porte واحدة تاع ضيقه. هذه حب يقول argenterie تاع ضيق، اللي عنده ضيق يدير un petit salon ويدير argenterie تلفازه والصالون تاعو يخرج شباب ما شاء الله. toujours هذه حاضره في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم حنايا، واش راح نقول لكم؟ السعر تاعها دير 43. في الاخير كثر خيركم، بارك الله فيكم، toujours اللي راكم تابعونا، toujours اللي راكم ساندينا، toujours اللي راكم تونكوراجيو فينا. واش نقول لكم؟ abonnez معانا، كثرونا من abonnés و commentez. بين قوسين، حنا اللي راهي commenter toujours راح نديروه بعين الاعتبار، toujours راهو فائز معانا. واللي يجي المحل هذا الثقة يقول لك انا متابع وفي، حنا رانا toujours رانا اللي يقول لي متابع وفي حنا رانا نوقفوا معاه ونعاونوه، سواء في السعر ولا في الجودة ولا في اي حاجه. واش نقول لكم في الاخير؟ بارك الله فيكم، اتصلوا بينا، سلام.